ويا شعب مصر العظيم ويا جند مصر على الخصوص، سيروا ولا تلتفتوا، امتثلوا قول الحبيب صلى الله عليه وسلم يوم أن دفع الراية لأسد الله الغالب ليث المشارق والمغارب علي يوم خيبر، قال له: خذ الراية ولا تلتفت، امضي يا علي ولا تلتفت. صاغها أكابرنا في جملة بسيطة في المبنى، لطيفة في المعنى، ملتفت لا يصل. ولا نلتفت أبدا يا شعب مصر أمام صناع هذا الشر، فنحن في وادي العمران وهم في واد آخر، كالطفل الأجوف يسمع صوته من بعيد وجوفه من الخيرات خالي. كل عام وعلماء أمتي على القرآن يجتمعون، وعلى حب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هم ماضون.